بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وبنكمل عرض نصوص محرفة مهمة ومؤثرة جدا. وزي ما قلت في بداية الفيديوهات اللي فاتت، خلوا بالكم من أنهي مخطوطات هي اللي بتشهد للأشكال المحرفة، والشكل المحرف هل بيستمر وينتشر في كل المخطوطات ولا لأ. ونرجع نسأل نفسنا سؤال: كيف نستطيع أن نثق في شواهد العهد الجديد ومخطوطات العهد الجديد وحصل فيها كل هذا التحريف؟ في البداية، لو أنت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. النص اللي احنا هنبدأ بيه ده موجود في إنجيل يوحنا 5:2. أنا مش عارف، عندي إحساس إن أنا قلت النص ده لكن سقط في الفيديوهات أو ما سقطش. المهم إن أنا هبدأ بيه وبعدين ندخل في نصوص تانية، وإن شاء الله النص ده يكون أول مرة نعرضه. هو في غاية الأهمية. في إنجيل يوحنا 5:2 النص في الفان دايك بيقول: وفي أورشليم عند باب الضأن بركة يقال له بالعبرانية بيت حسدة، لها 5 أروقة. دي بداية إنجيل يوحنا خالص، وبيتكلم عن معجزة عملها المسيح وفيه تفاصيل تانية. المهم إن احنا بنلاقي إن كاتب الإنجيل بيتفزلك وبيقول لنا المعجزة دي حصلت فين. فبالتالي في عندنا معلومات جغرافية، والمعلومات الجغرافية دي في غاية الأهمية. لو طلعت المعلومات الجغرافية دي خاطئة، يبقى ازاي كاتب الإنجيل كان شاهد عيان أو حتى فلسطيني عاش في فلسطين في زمن المسيح وما يعرفش هذه التفاصيل؟ خلي بالك، بيقول لك ده في مكان معين عند باب الضأن. باب الضأن كده، عارف انت، زي ما تكون مدينة معينة وليها أبواب، والابواب دي ليها اسماء، زي ما الحرم المكي كده له اكتر من باب والابواب دي ليها اسماء وهكذا. فهو بيقول لك عند باب الضأن في بركه كده. البركه دي يقال لها بالعبرانيه بيت حسدة، لها 5 أروقة، او البركه دي موجوده في مكان اسمه بيت حسدة. المهم يعني في عندك وصف لمكان معين في فلسطين. المفروض ان هم اكتشفوا بالفعل هذا المكان، والمكان ده اسمه ايه، وهل فعلا له 5 أروقة ولا لا. لكن المشكلة في الاسم، هو اسمه ايه؟ الفان دايك بيقول اسمه بيت حسدة، الانجيل الشريف بيقول بيت حسدة، كتاب الحياة بيقول بيت حسدة. الثلاثة دول بيوافقوا بعض. اليسوعية والعربية المشتركة بتقول بيت ذاتة او بيت ذاتة. فبالتالي هل هو بيت ذاتة ولا بيت حسدة؟ وهل بيت ذاتة هو نفسه بيت حسدة ولا الاتنين مختلفين؟ الواقع ان الاتنين مختلفين. لما نيجي نبص كده في المخطوطات هنلاقي دنيا كده. المفروض ادي كذا اسمه بيت ذاثة. بيت ذاتا ده اللي موجود في الأقدم، وده اللي بيأيده الجريك نيو تestament فورث ريفايزد اديشن، وبيجي عنده هامش رقم 2. نيجي نشوف الهامش، قال لك والله دي مشكلة صعبة بتقدير سي. ليه بقى صعبة؟ قال لك أصل في بيت ذاثة في السينائية، وبعدين في عندك بيزاثة وهم بيعتقدوا ده نفس الاسم، وبعدين ده موجود في بعض مخطوطات لاتينية وكذا، وفي هنا عندك الفولجات هنا بيت زيتا وكذا. طيب وبعدين في عندك هنا حاجة اسمها بيلزيثا، وبيلزيثا بيقولوا دي نفس بيت زاثا. وبعدين هنا عندك بيت صيدا. ايه ده؟ فين بيت صيدا دي؟ في هنا حزدة وزاتا. لا، ده في عندك واحدة تالتة اسمها بيت صيدا، ودي موجودة فين؟ في أقدم مخطوطة. في أقدم مخطوطة بيد صيدا. دي القراءة الأصلية للبردية 66، أقدم بردية خالص. ودي نفس قراءة البردية 75 بيت صيدا، ومعاها المخطوطة الفاتيكانية. يعني شكل ثالث غير اللي بنلاقيه في الفان دايك، وغير اللي بنلاقيه في الترجمات المعتمده على الجريك نيو تestament واليو بي اس. اليو بي اس باي اصدار ونست الالند باي اصدار. على سبيل المثال قلنا قبل كده ان العربيه المشتركه معتمده على نست الالند 26 والجريك نيو تestament ثيرد اديشن. في عندك هنا حاجه اسمها بيت صيدا، يبقى بيت ذاتا وبيت صيدا وبيت حسدة الثلاثه غير بعض. ما احناش عارفين الشكل الاصلي ايه. بيت صيدا ليها الاقدميه وشهاده قويه، البردية 66 و75 والفاتيكانية. طب وايه كمان؟
قال لك في بقى القراءة التانية اللي موجودة في السكندرية والأفرايمية وانتشرت لغاية ما بقت موجودة في الأغلبية، بيت إسدا. يبقى عندك بيت زاتا وبيت صيدا وبيت حزدا أو إزدا. والمفروض إن الشكلين دول بيت صيدا أو بيت زاتا المفروض إن ده مش الاسم الصحيح، والاسم الصحيح هو بيت حزدا، وده سبب التحريف علشان نصحح المعلومة وما يطلعش كاتب الإنجيل غلطان. فتم تصحيح الخطأ اللي وقع فيه كاتب الإنجيل، وهذا التصحيح للشكل الخاطئ أيا كان بيت زاتا ولا بيت صيدا هو اللي انتشر في الغالبية العظمى من المخطوطات. والمشكلة دي مع مشكلة الجرجسيين والجدريين والجراسيين والكلام ده كله، المشكلتين دول تحديدا يستحقوا فيديو طويل ونعرض فيه بقى آراء العلماء والخرايط والدنيا دي، علشان بالفعل النتيجة ايه؟ ان لو القراءة الأصلية للإنجيل هي بيت زاتا، ولو بيت زاتا ده فعلا اسم غلط مش هو الاسم الصحيح للي موصوف في النص، يبقى كاتب الإنجيل ما كانش شاهد عيان، وما كانش من التلاميذ، وما كانش حتى من سكان فلسطين في زمن المسيح، علشان ما يعرفش هذه المعلومة اللي من الواضح انها كانت مشهورة، المكان ده اللي كان بيتعالج فيه الناس. موضوع العلاج ده برضو فيه تحريف. ندخل على النص اللي بعده في يوحنا برضو 5:3-4. احنا كنا في يوحنا 5:2، دخلنا في النصين اللي بعديهم. في البيت ده اللي عليه خلاف، ايه اللي حاصل بقى؟ في عندك في الفان دايك في البيت ده يعني كان مضطجعا جمهور كثير من مرضى وعمي وعرج وعسم. مالهم بقى؟ في عندك مشكلة، يتوقعون تحريك الماء. ما هو في بركة في البيت، وفي مجموعة كبيرة من المرضى قاعدين في البيت مستنيين المية تتحرك. ليه مستنيين المية اللي في البركة تتحرك؟ لأن ملاكا كان ينزل أحيانا في البركة ويحرك الماء. هما ما كانوش بيشوفوا الملاك، كانوا بيشوفوا المية بتبقى ساكنة فجأة بتتحرك. فمن نزل أولا يقوم ناطط هب على طول في المية بعد ما يشوف المية بتتحرك. فمن نزل أولا بعد تحريك الماء كان يبرأ من أي مرض اعتراه. وكان هناك إنسان به مرض منذ 38 سنة، وباقي القصة بتكمل. كل الجزء اللي بالأحمر ده إضافة لاحقة، وده اللي احنا بنلاقيه في الترجمة اليسوعية. العربية المشتركة بتحطهم ما بين قوسين مربعين. فلو احنا قرينا الترجمة اليسوعية بعد ما نحذف هذه الإضافة، يضطجع فيها جمهور من المرضى بين عميان وعرج وكسحان، وكان هناك رجل عليل منذ 38 سنة. أحد النساخ يعني واضح ان المشكلة دي زي ما هنشوف الشكل المحرف انتشر في باقي المخطوطات والأغلبية وهكذا. المفروض ان في الاول يعني احد النساخ وجد الحاجة لتبرير ليه الناس دي قاعدة في المكان ده، وليه البيت اللي فيه البركة مكان مهم والمرضى مجتمعين فيه. انت لما تقرأ النص من الفان دايك من غير الاضافة دي بتلاقيه متسق تماما. في هذه كان مضطجعا جمهور كثير من مرضى وعمي وعرج وعسم، وكان هناك انسان به مرض منذ 38 سنة. الفكرة ان انت بتلاقي نص بعد كده بيذكر موضوع تحريك المية، وما بتبقاش انت فاهم هو تحريك المية مهم ولا لا. نفتح مع بعض برنامج الإيسورد ونفتح عليه إنجيل يوحنا الإصحاح 5 ونشوف النص اللي بعد كده، اللي هو بعض النساخ وجدوا ان بما ان النص ده موجود يبقى يجب ان يكون هناك شرح للموضوع. فهنا عندنا يوحنا 5:5: وكان هناك إنسان به مرض منذ 38 سنة، رآه يسوع مضطجعا وعلم أن له زمانا كثيرا، فقال له أتريد أن تبرأ؟ انت قاعد في المكان ده مستني الشفاء. وبرضه في يعني هو انت ليه مستني الشفاء هنا؟ الراجل رد عليه قال له يا سيد ليس لي إنسان يلقيني في البركة متى تحرك الماء، بل بينما أنا آت ينزل قدامي آخر. ففكرة ايه فكرة متى تحرك الماء؟ في حاجة مش مفهومة للقارئ اللي ما يعرفش القصة التاريخية للمكان والبركة وتحريك الماء والكلام ده كله. فراح الناسخ وجد الحاجة في انه يشرح الناس دي قاعدين ليه عند البركة يتوقعون تحريك الماء. ليه؟ لأن ملاكا كان ينزل أحيانا في البركة ويحرك الماء. طب ولما المية تتحرك ايه اللي بيحصل؟ ايه دخل ده بالمرضى؟ فمن نزل اولا بعد تحريك الماء كان يبرأ من اي مرض اعتراه. دي اضافة كبيرة نوعا ما. الاضافة دي مهمة ولا مش مهمة مش فارقة معايا، قد ما ان
النساخ كانوا بيشوفوا ان في نوع من النقص، وهذا التحريف يجبر النقص، وان هو عنده القدرة على ده. الناسخ عنده القدرة انه يلعب في النص ويضيف عليه اللي هو عايزه، وهذه الاضافة يتم استحسانها وتنتشر في الغالبية العظمى من المخطوطات. ادي هنا النص، العدد الثالث بينتهي في اضافة تبع العدد الثالث، وبعدين في العدد الرابع بالكامل. يعني هنا بتلاقي ايه 3 بعديه 5، فين الرابع؟ ففي تكملة للعدد الثالث وبعدين النص الرابع بالكامل. المخطوطات اللي بتنتهي عند هذه الكلمة اللي هي كسيرون، البردية 66 و75 والسينائية والسكندرية والفاتيكانية، خلاص كل دول اتفقوا، يبقى اكيد هو ده الشكل الصحيح عند اغلب النقاد يعني. وبعدين في عندك لاتيني وسورياني وقبطي صعيدي اللي هو الاقدم، وبعدين في عندك بقى الاضافة اللي انتشرت يتوقعون تحريك الماء، دي الإضافة اللي انتشرت في النص البيزنطي وبعدين خلاص عم الدنيا كلها. في عندك شكل مختلف شوية في اللاتيني. طب والنص رقم 4 بالكامل ده مش موجود، اوميت فيرس، في البردية 66 و75 والسينائية والفاتيكانية والأفرايمية وبيزا وواشنطن وكذا وكذا. طب الإضافة الكبيرة مع اختلافات اللي هو ملاك مش عارف مين ده موجود في السكندرية. لاحظ ان السكندرية بتضيف النص الرابع لكنها بتحذف الإضافة بتاعت النص كذا، او ده مصحح يعني تم الإضافة، ده الشكل الأصلي كده في حوار في السكندرية يعني. لكن المهم ان الإضافة الكبيرة دي دخلت في القرن الخامس واستمرت لغاية ما وصلت للنص البيزنطي، بقى هو ده الشكل الموجود في الغالبية العظمى من المخطوطات. الشكل المحرف انتشر ولاقى القبول لغاية ما بقى الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد بتحمل الشكل المحرف. ندخل على نص تاني في إنجيل مرقس 10:21، نهاية النص اللي فيه مشكلة: تعالى اتبعني حاملا الصليب. فكرة اتبعني حاملا الصليب، النصارى بيحبوا النص ده كدلالة على فكرة الصلب والفداء، وإن رسالة المسيح متعلقة بالصليب والصلب والفداء والكلام ده. هنا فنظر إليه يسوع وأحبه وقال له: يعوزك شيء واحد، اذهب بع كل ما لك وأعطي الفقراء فيكون لك كنز في السماء وتعالى اتبعني حاملا الصليب. في بعض الإخوة بيقولوا والله حاملا الصليب دي ما لهاش دلالة على الصلب والفداء، ده معناه ان انت تكون مستعد للموت في سبيل اتباعي. يعني توقع ان انت لما تتبعني ممكن تموت مصلوب، وعادي الرومان كانوا بيصلبوا الناس مفيش مشكلة يعني. فالموضوع ملوش علاقة بالصلب والفداء، لكن يعني احد النساخ وجد الحاجة في انه فكرة الصليب حلوة واتبعني حاملا الصليب ورمزية الصليب في الموضوع. كلمة حاملا الصليب دي مش موجودة في الأقدم والأصح، فهتلاقيها مش موجودة في الإنجيل الشريف ولا في كتاب الحياة ولا في اليسوعية ولا في العربية المشتركة. ده نص رقم 21 هتلاقي اتبعني ورقم 7. النص بيتختم عند اتبعني وبيقول لك بص على متى 19:21 ولوقا 18:22. الشكل ده هو اللي شبهه في متى وكذا ولوقا وكذا. طب وبعدين حاملا الصليب أراستون ستاورون، ده موجود في السكندرية. ولاحظ دايما ان الاشكال المحرفة دي اللي ليها دلالات لاهوتية معينة وايا كانت اسباب اضافتها على حسب مزاج الناسخ اللي ضاف، بتبتدي من القرن الخامس. دايما بتلاقي اضافات كبيرة ومهمة بتبتدي من القرن الخامس. حاملا الصليب ده انتشر لغاية ما دخل النص البيزنطي اللي هو نص الأغلبية، وبعدين في عندك أشكال مختلفة كده. فكالعادة الناسخ وجد إضافة لشيء في دماغه عايز يضيف حاملا الصليب لأي دلالة، والشكل المحرف ده لاقى قبولا وانتشر لغاية ما بقى موجود في الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد. نص تاني أو مجموعة كبيرة من النصوص تعتبر من أشهر التحريفات على الإطلاق ومن أهم التحريفات على الإطلاق، ويستحق برضو أن يتعمل عنها فيديو لوحده. والأخ المهندس محمد عنان رحمه الله عامل كتاب عن هذا الموضوع مسميه إخوة الزيف، بيتكلم فيه عن نهاية إنجيل مرقس من 16 الإصحاح 16 من العدد 9 لغاية 20. عندك 11 نص بالكامل. وحابب أتوقف عند حجم الإضافة. كون إن واحد
يضيف 11 نص على الإنجيل، وبعدين يتم استحسان هذا القدر الكبير جدا من الإضافة، وبعدين هذا القدر الكبير جدا من الإضافة تنتشر وتبقى موجودة في الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد علشان تحل مشكلة معينة. الأمر ده مش طبيعي. معروف ان نهاية إنجيل مرقس 16 من 9 ل 20 إضافة لاحقة غير موجودة في أقدم وأهم مخطوطتين لإنجيل مرقس اللي هم السينائية والفاتيكانية. إيه المشكلة وليه النساخ وجدوا الحاجة إن هم يضيفوا خاتمة لإنجيل مرقس؟ لأن انتهاء الإنجيل عند العدد الثامن انتهاء مفاجئ وبيسبب مشاكل وبيثير العديد من علامات الاستفهام ومحتاجين إجابات ليها. المفروض ان نهاية انجيل مرقس بيتكلم عن زيارة النسوة لقبر يسوع، وبعدين راحوا ولقوا القبر فاضي، فايه اللي حصل؟ فخرجنا سريعا وهربنا من القبر لان الرعدة والحيرة اخذتاهن ولم يقلن لاحد شيئا لانهن كن خائفات. يعني ايه لم يقلن لاحد شيئا لانهن كن خائفات؟ ما راحوش كلموا التلاميذ؟ ما قالوش للتلاميذ ان احنا رحنا ولقينا القبر فاضي ويسوع مش موجود والكلام ده؟ يعني ايه الكلام ده؟ ما ينفعش. فاصبح هناك الحاجة لإضافة خاتمة تشرح موضوع القيامة والتلاميذ عملوا ايه لما القبر بقى فاضي. المفروض ان الخاتمة التقليدية اللي موجودة في الفان دايك وفي كل الترجمات دي خاتمة بيسموها الخاتمة الطويلة. انت هنا بتلاقي في الجريك نيو تestament 4th revised edition النهاية عند رقم 3، وبعدين لأنهن كن خائفات، وبعدين في عندك the shorter ending of Mark. دي إضافة لكن بيسموها الخاتمة القصيرة. الخاتمة القصيرة دي أكيد مش أصلية، ما بين دبل براكتس، يبقى أكيد مش أصلية. وحطت لك رقم 5. الخاتمة القصيرة دي موجودة فين؟ مش مهم. في حاجة تانية اسمها the longer ending of Mark، الخاتمة الطويلة، ودي خاتمة الغالبية العظمى من العلماء عارفين انها عبارة عن تلقيط ما بين الخاتمة اللي موجودة في متى وفي لوقا وفي يوحنا. فهنا عندك من 9 ل 20 الجزء ده من 9 ل 11 موجود في متى كذا وموجود في يوحنا. هو خد كده قعد يشوف طب الاناجيل التانية ختمت الدنيا ازاي، ورحت انا عامل كوكتيل من ال3 خواتم اللي موجودين في متى وفي لوقا وفي يوحنا. نرجع تاني هنا ونشوف النهاية عند نص رقم 8 ده موجود فين. قال لك والله الأومت فيرسز من 9 ل 20 ده له تقدير ايه، يعني احنا متأكدين ان النصوص دي مش موجودة في الأقدم والأصح. ليه بقى؟ أصل الخاتمة دي مش موجودة في السينائية ولا الفاتيكانية وبدون تصحيح. يعني ايه وبدون تصحيح؟ يعني السينائية اتصححت كتير جدا والفاتيكانية اتصححت كتير جدا، ولا واحد من المصححين دول لما شاف ان الخاتمة ناقصة في انجيل مرقس اضافها او اشار اليها باي اشارة. ده مش موجود. الانجيل مختوم عند العدد الثامن ولا توجد اي اشارة تصحيح لا في السينائية ولا في الفاتيكانية. خلي بالك احنا بنتكلم عن مصححين للسينائية اظن بيرجعوا لغاية القرن ال12. انا متأكد ان في مصحح اول القرن الرابع ومصحح ثاني القرن السادس، وفي المصحح الاخير خالص اظن القرن ال12. الكلام ده للسينائية والفاتيكانية وللافرامية وبيزا وغيرهم. فعندك بما ان السينائية اتفقت مع الفاتيكانية فدي اشارة قوية جدا. وبعدين في عندك السورياني السينائي اقدم نسخة سوريانية برضو ما فيهاش. وبعدين عندك بعض مخطوطات القبطي الصعيدي وبعض مخطوطات الارمينية والجورجية. ويوسابيوس اشار، يوسابيوس هنا خلي عندك في عندك 2 يوسابيوس، خلي بالك. يوسابيوس اقتبس مرقس من غير الخاتمة، واشار يوسابيوس الى ان في مخطوطات ايضا ما فيهاش الخاتمة. ابيفانيوس مرة ومرة، هيسيشيوس مرة ومرة، ساويرس الانطاكي اشار الى ان في مخطوطات ما فيهاش. جيروم اقتبس الخاتمة عند عدد 8 من غير الاضافة واشار الى ان في مخطوطات ما فيهاش هذه الخاتمة. بعدين في عندك اضافة النهاية القصيرة، وبعدين اد كذا كذا، وبعدين في عندك بقى الاعداد
من 9 ل20 زي ما احنا عارفينهم. أول مخطوطة فيها هي مخطوطات بقى من القرن الخامس، في عندك السكندرية والأفرايمية وبيزا وواشنطن، وعندها شوية مشاكل، وهذه الإضافة لاقت استحسان وقبول وانتشرت وبقت موجودة في النص البيزنطي، يعني في الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد. أنا دايما بلاقي إنه مثير جدا للدهشة إن المسيحيين كان عندهم هذه الإمكانية إن هم يضيفوا حجم كبير جدا من النص، وهذا الحجم الكبير جدا من النص عادي إنه يلقى استحسان وينتشر لغاية ما يبقى موجود في الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد، وده شكل محرف. وحابب أضيف إن العلماء ليهم أكثر من موقف تجاه خاتمة إنجيل مرقس. في بعض العلماء بيقولوا إن كاتب الإنجيل بالفعل ختم إنجيله عند العدد 8، وده معناه إن أي إضافة هي إضافة يعني اجتهاد، صاحب الإنجيل ما كتبش هذا الكلام. في بعض العلماء التانيين بيقولوا لا يمكن إن الإنجيل في الأصل بالفعل يكون مختوم عند العدد 8، وبيحتجوا ببعض الحجج اللي ليها علاقة بالجرامر والأسلوب وإن ختمة الجملة عند كلمة جار في بعض الناس بيقولوا أصل الثنائية ساب عمود، يعني كان يعرف، وده كلام فاضي لأنه متكرر في خواتم أصفار تانية في العهد القديم. الرأي التاني بتاع العلماء إن كاتب الإنجيل بالفعل كتب خاتمة، لكن الخاتمة دي راحت فين؟ الخاتمة دي ضاعت. وده كان رأي متى المسكين لما كتب في نهاية شرحه أو في نهاية تفسيره الإنجيل مرقس إنه بيقول الآن يرتاح ضميري إذا أكون قد قدمت القارئ مفهوما حقيقيا بما يتناسب مع الجزء الضائع من نهاية إنجيل مرقس. فهو بيعتقد إن مرقس كتب بالفعل خاتمة، لكن الخاتمة دي ضاعت، ودي مصيبة كبيرة. فين عصمة الوحي؟ ولا الخاتمة دي ما كانتش وحي ولا إيه؟ إزاي يضيع جزء أصيل من الإنجيل؟ وبعدين بما إن متى المسكين رفض إنه يفسر النصوص اللي احنا عارفينها دي من 9 ل20، فهو كأنه حاسس يعني النصوص دي لا تستحق إنها تشرح، هي ليست جزء من الكتاب المقدس أصيل، فمش محتاجة إن أنا أشرحها. فيا إما مرقس كتب نهاية وضاعت ودي مصيبة، يا إما مرقس ما كتبش نهاية، وده بيثير الكثير من علامات الاستفهام فيما يخص التلاميذ عملوا إيه بعد القيامة، بعد ما النسوة راحوا القبر ولو القبر فاضي. ودي تعتبر من أكثر التحريفات الصادمة، لأنها بتسيب لك القصة أنت ما بقتش فاهم. طب هو المسيح فعلا حصل له إيه؟ هو قام ولا جثته اتسرقت؟ يعني باختصار الأمر بقى مفتوح لأي تصور تقدر تتصوره. فدي من أهم التحريفات، وكانت تعتبر صدمة لناس كتير جدا لما تم اكتشاف الثنائية ولما عثروا على الفاتيكانية وقدروا يدرسوها. وموضوع النقد النصي دي من أهم الصدمات اللي النقاد واجهوها. ندخل على نص تاني موجود في إنجيل لوقا الإصحاح 9 العددين 55 و 56. برضو احنا أشرنا الإضافة شبهها اللي هي متى 18-11، لأن من الإنسان لم يأتي ليهلك أنفس الناس بل ليخلص. زي ما قلنا قبل كده، هو المفروض إن المسيح قال فعلا عبارة زي دي، بس لما قال العبارة دي ما كانش ليها أي علاقة بالصلب والفداء. مفهوم الخلاص اللي كان يقصده المسيح كان متعلق بالتوبة وزكى العشار ومش عارف مين، قصة كده تانية ملهاش أي علاقة بصلب وفداء. فهنا النص بيقول إيه في لوقا 9:55، وأنا كبرت دماغي من إن أجيب الترجمات التانية، اليسوعية بتحذف والعربية المشتركة بتحطها ما بين قوسين، مش مهم. هنا النص بيقول إيه؟ فالتفت وانتهرهما وقال لستما تعلمان من أي روح أنتما، لأن ابن الإنسان لم يأتي ليهلك أنفس الناس بل ليخلص. فمضوا إلى قرية أخرى. ده التلاميذ عملوا حاجة، فالمسيح التفت وانتهرهما. في ناسخ وجد الحاجة إلى أن انتهرهما وألي، يعني الموقف غامض، لأن هذا الجزء اللي بالأحمر إضافة لاحقة، حشر ما بين نصين. ده مع الأخذ في الاعتبار أن التحريف تم قبل ما يبقى فيه تقسيم أصلا، لكن هو حاليا حشر ما بين نصين. المفروض لو قرينا النص من غير الإضافة الحمراء، النص هيبقى فالتفت وانتهرهما فمضوا إلى قرية أخرى. خلاص مفيش مشكلة، بس أنت ما زلت بتسأل سؤال، هو انتهرهما يعني عمل إيه بالظبط؟
فناسخ راح أبدع وقال: قال لهم يسوع وقال: لستما تعلمان من أي روح أنتما، لأن ابن الإنسان لم يأتي ليهلك أنفس الناس بل ليخلص. فبتلاقي 55 قصير، وبعدين 56 قصير، وفي كده 10 في النص. انتهاء النص عند كلمة أوتويس اللي هو فالتفت وانتهرهما، الضمير أوتويس ده موجود في أقدم مخطوطات وصحها البردية 45 و75 والسينائية والسكندرية والفاتيكانية والأفرايمية. وكفاية كده، احنا خلاص عرفنا بما ان البرديات بتاعت القرن الثالث اتفقت مع مخطوطات الأحرف الكبيرة في القرن الخامس والرابع، يبقى الدنيا خلصت. والله بقى في عندنا إضافة كده، وبعدين في إضافة أكبر اللي هو بقى العدد، الإضافة الكبيرة بتاعت العدد 55، وبعدين الإضافة الكبيرة بتاعت العدد 56. ده موجود فين؟ ده موجود في مخطوطات كده، ولاتيني وفولجاتا وكذا وكذا وقبط صعيدي وده اللي انتشر لغاية ما وصل النص البيزنطي. وفي عندك شكل آخر أطول موجود في مخطوطة واحدة. فكالعادة الناسخ بيجد الحاجة إنه يضيف، وبعدين الإضافة دي هيستخدمها أحد المسيحيين ويقول لك ده المسيح نفسه قال: لأن ابن الإنسان لم يأتي ليهلك أنفس الناس بل ليخلص، وموضوع الخلاص وهيستغله في الصلب والفداء، والجزء ده كله إضافة لاحقة. وكالعادة هذه الإضافة اللاحقة أو الشكل المحرف هو اللي بينتشر ويبقى في الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. في فيديو قادم بإذن الله نستعرض عرض المزيد من النصوص المحرفة المؤثرة والمهمة جدا. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. يا ريت تشارك وتنشر يعني. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.